بالنسبة لإلي الإلهام واحد من أكثر الأشياء الممتعة اللي ممكن أفكر فيها لما حدا يسألني شو بحب بشغلي. أحلى إشي لما تكون قاعد وأنت بتشرب كاسة شاي أو نسكافيه، تسمع الأغنية جديدة، تطلع على فيلم، فيديو يوتيوب أو بالفراغ، وبتجيك الفكرة الجهنمية اللي بتعطيك جرعة الدوبامين والأدرينالين اللي بتخليك بدك تترك كل إشي تشتغل هلأ. بس مرات الإلهام ما بيجي، ما بعرف إذا بزعل، بيختفي، بحرد، ما ببطل عندك إلهام. إيش أنا بعمل لما هذا الإشي يصير؟ بسمع لأغاني جديدة، بحضر أفلام جديدة، بجمع أصحابي وبنطلع رحلة، بزور أماكن ولا عمري زرتها قبل هيك، بجرب أشياء جديدة، بوقف إني أعمل الإشي اللي بعمله، بوقف إني أحاول إني أدور على الإلهام، بستخلص الإلهام من الأشياء الثانية حوالي والأشياء الصغيرة، من ألحان الموسيقى، من ألوان الصور، من تمثيل الممثلين بالأفلام، من شوفاتي بالرحل، من الأشياء اللي بشوفها بالرحل. بستخلص الإلهام من كل هذول الشغلات. وصدقوني بس تعملوا هذا الإشي، وبس تعملوا هذا الإشي، لما يبطل عندكم إلهام، الإلهام رح يغار وراح يجيلكم.